هاد الحلوة سهلة ماهله، كتجي لذيذة هشيشه، كتذوب في الفم، واهم حاجة المقادير ديالها بساطين واقتصاديا، كنلقاوهم في اي كوزينه. غادي نحتاج لواحد نص رابعه ديال الزبده، انا دايرة غير المارغرين، ممكن حتى الزبدة العادية. كندير النكهة ديال الزهر، نص كاس ديال العنبه ديال السكر، نص كاس ديال الزيت. كنتو غتخدموا بالزبده الحيوانية ديروا غير ربع كاس. صافي، كنخلط داكشي، كنزيد بيضه، واحد ثلاثة ديال الفرماجات كيعطيو واحد اللذة رائعه، كاس لاروب ديال الجنجلان اللي غير مصهد ومطحون في الطاحونه، ما فيها نطحنو في الفران مثلا. صافي، كنزيد الدقيق، sachet ديال الخميره ديال الحلوه، كندير هكا كويرات. صافي، كنستفهم في اللاطه، غادي ندخلها للفران اللي شاعل غير من التحت على 180 درجه حتى كتنفخ، وصافي ونشعل عليها الفوق باش تكمل الطياب. خليها تتبرد وكندوزها في المربى او ال confiture، وندوزها في كاوكاو concassé محمر، وغادي نزينها بواحد الخطيطات ديال الشكلاط ابيض اختياريا. المهم راه كتجي واعره، غير جربوها على حسابي، بالصحة والراحه.